سلام شيرات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا غاية. مرحبا بكم في قناة فاطمة الطبخ واسهل الوصفات. اليوم البنات راح نحضروا مع بعض حلوة سهلة بسيطة للقهوة تاع العصر، تجي شابه بزاف هاد الحلوة وسهلة ومكونات بسيطة. نروحوا مكونات هاد الوصفة. واش نحتاج؟ عندي زوج بيض، نص كاس سكر، نص كاس زيت، مغرف صغيرة تاع la vanille، مغرف صغيرة تاع خمارة تاع الحلويات، وزوج مغارف تاع مايزينا وفرينه ورشه تاع ملح. نجو طريقه التحضير. نجو هنا نديرو زوج بيض كاملين هكذا، واش نزيد لهم؟ مغرف صغيرة تاع la vanille، نص كاس تاع سكر كما راكم تشوفوا، راهو قل من الخط شوية. نفس الكاس راح نعبروا به الزيت. نخلط مليح مليح البيض مع السكر حتى يذوب لنا هكذا. وهنا راح نزيد نص كاس زيت عند الخط كما راكم تشوفوا. خلطه، نزيد لها رشه تاع ملح هكذا، نخلط مليح مليح هكذا كامل المكونات. هنا راح ندير زوج مغارف كبار تاع مايزينا هكذا، المغرفه الاولى والمغرفه الثانية، نخلطها. هكذا. هنا الفرينة ما نقدرش نقول لكم شحال، حسب العجين. راح ندير شوية تاع فرينه، نزيد عليها مغرف صغيرة تاع خمارة تاع الحلويات، مغرف صغيرة هكذا، يعني نص باكي. دوكا نبقى نجمع غير بيديا ونزيد الفرينة حتى نتحصل على عجينه طرية. كما راكم تشوفوا البنات، هذه هي العجينة اللي نتحصل عليها. نجو هنا نشكلوا الحلوة تاعنا. هنا البنات درت شوية تاع العجينة على اي بلاستيك يكون عندكم، وراح نحلوها عادي كما نحلو العجينة تاعنا هكذا، ماشي غليظة وماشي رقيقه. راح نوريكم السمك. هنا البنات جبت هذا الطابع، نتوما جيبوا اي طابع يكون عندكم طبعوا به الحلوة تاعكم. هذا هو السمك. راح نحطها على صينية مرشوشه بالفرينه. وهنا البنات راح ندير ثقوب للحلوه تاعنا هكذا، نحاول ندير الثقب هكذا. في الوسط هادو درتهم هكذا دائريين باش نتوما تشكلوا كما تبغوا. راح نكمل الحلوة تاعي. نتوما اي حاجة تكون عندكم ديروا لها شوية تاع فرينه وديروا بها الثقوب. وهنا كما راهي البنات ندخلها ال four طيب على نار ناقصه ونرجع معكم. هنا البنات الحلوة تاعنا بعد ما طابت، شوفوا كيفاش تجي شابه بزاف. هنا واش عندي؟ عندي مربى. واش ندير؟ راح نمسح الحلوة تاعي من فوق هكذا كامل، نمسحوا الحلوة تاعنا. عندي هنايا كاوكاو محمص مطحون، راح نرمدها من فوق هكذا. نرمدوا الحلوة تاعنا كامل هكذا نفس الطريقة. راح نزيد معاكم حبه اخرى نفس الشيء هكذا، نحاولوا نمسحوها. هنايا تقدروا ديروا noix de coco، تقدروا ديروا اي حاجة تكون عندكم ماشي شرط. تقدروا في بلاصة المربى ديروا la gelée، تزيين اختياري. انا غير هكذا بغيت نديرها تزيين خفيف هكذا هكذا. نكمل الحلوة تاعي كامل بنفس الطريقة. هنا البنات بعد ما زينت الحلوة تاعي، هادو الثقوب راح نعمرهم بالشوكولا، شوكولا سوداء ذوبتها. ما زدت لها ولا شيء à part الزيت. ونعمر الثقوب تاوعي هكذا كامل. كما راكم تشوفوا البنات، هذه هي الحلوة تاعنا تاع نهار اليوم. شوفوا كيفاش تجي، صدقوني تجي شابه بزاف هكذا، حلوة سهلة بسيطة للقهوة. هنايا البنات تقدروا ديروا لها خطوط بالشوكولا، كما تقدروا تخلوها كما هكا، كما تقدروا تعمروها بالمربى. l'essentiel البنات، انا بغيت نشاركها معكم وصفه سهلة وبسيطة وتقطع لكم كامل هذه الكميه. زوج حبات بيض داروا لي كامل هذه الكميه، انا درتها كبيرة، نتوما تقدروا تصغروها على هكذا. راح نقسم لكم تشوفوا كيفاش تجي، صدقوني تجي شابه بزاف هكذا، مقرمشه وشابه بزاف. هنا الشوكولا انا مازال ما نخليها تنشف مليح مليح، نتوما خلوها تنشف مليح مليح. l'essentiel البنات، انا بغيت نشاركها معكم، ديروها القهوة، ديروها حتى للضيوف. هذه هي الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم. نتمنى الوصفة تعجبكم، اذا عجبتكم الوصفة ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم جديد الوصفات، وان شاء الله في وصفه اخرى. الى اللقاء.